يجيب سبعة. هاي لقل لك العقائد شلون يعلمنا، وهو بالشام وهو عند يزيد وهو مخاطر، مخاطر بخطر عجيب غريب الإمام. بيش يقلهم وفضلنا هذا البيت الكيان العلمي الشجاعة الفصاحة المحبة في قلوب المؤمنين، زين كل شيء موجود، لكنما فضلنا بأن منا النبي المختار. ما قال منا النبي محمد، يقول منا النبي المختار. مولانا قال الأنبياء مو مختارين، بس انت يقول لا، اختارنا من خيارهم. لما خلق الله الخلق فاختار بني آدم، نظر في بني آدم فاختار العرب، نظر في العرب فاختار قريشا، نظر في قريش فاختار بني هاشم، فلم أزل خيارا من خيار حتى جعلني خاتما لأنبيائه. أنا إذا أجي أعلم ابني وأعلم بنتي، شوف التعليم وين التعليم العقائدي. لما أعلمه كل ما أقول أو كل ما يطرأ اسم محمد وآل محمد، زين كون تتفوه بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بأن منا النبي المختار، ومنا الصديق، ومنا الطيار، ومنا أسد الله، أسد الله وأسد رسوله. الصديق يا هو علي بن أبي طالب، سيف الله الغالب، غالب كل غالب، مويز. زين منا الصديق ومنا الطيار. من هو الطيار؟ جعفر أخو أمير المؤمنين. ومنا أسد الله وأسد رسوله، مو الحمزة عليه السلام. شوف إذا أعطيك هذا، شوف شلون يوجه الناس. زين بعد ومنا سيدة نساء العالمين. خطبة هذه بالله عليك أسماء ايش سوى بها؟ وتعال شوف الأسماء الأخرى اللي يعطيك إياها وين يوصلك. ومنا سيدة نساء العالمين، ترى ماكو أحد عنده سيدة نساء العالمين إلا إحنا، مو هند ولا ميسون ولا حتى أمهات المؤمنين. هذه أم ليش؟ لأنها المؤمنين صارت عندهم أمهات، لكن هاي صارت أم النبي فاطمة أمه زين. بعد ومنا صبطي هذه الأمة. ياهم يعني شوف هذول الأسماء اللي يجيبوا، يعني ماكو لا بملة ولا بأمة ولا لا يأتي ولا ذهب عنك هذا الباب. والنوب شوف الكلمة العظيمة اللي أشركنا إحنا فيها، ومنا مهدية هذه الأمة. اللهم صل على محمد. بالله عليك هذه كلمات مالت واحد أسير، مالت واحد ذليل، مالت واحد مكبل، مالت واحد ارحموني وارحموا أطفالي، يوم مالت واحد هذا متصل بأعلى العرش وهو رب العرش. ها هذول العجيبين، هذا الذي تعرف البطحاء وطأته، والبيت يعرفه، والحل والحرم. وش صار هذه قاعدة؟ اجى شامي يقل لعد هشام ابن عبد الملك، من هذا؟ انا وياك ردنا نروح نزور الحجر، شو ما صارت شو هذا؟ بس اجى تفايضت الناس، قال لا اعرفه. الفرزدق كان شاعر، قال لا تعرفه، انت ما تعرفه، أنا أقول لك تعال. هذا شاعر مثل ما يقول ما يستحي من أحد، وإجدت هي مش أنه محضرها. هذا الذي تعرف البطحاء وطأته، والبيت يعرفه، والحل والحرم. هذا ابن خير عباد الله كلهم، هذا التقي النقي الطاهر العلم. وليس قولك من هذا بظائره، أنت ما ضره، وليس قولك من هذا بظائره العرب، تعرف من أنكرت والعجب. انت ما راح تخبي شيء زين. وهو يسمع
هذا علي رسول الله والده، أمست بنور هداه تهتدي الظلم. إذا رأته قريش قال قائلها إلى مكارم هذا ينتهي الكرم. إلى مكارم هذا ينتهي الكرم، يغضى أو يغضي حياء ويغضى من مهابته، فلا يكلم إلا حين يبتسم. ما قال لا قط إلا في تشهده، لولا التشهد كانت لاؤه. لولا التشهد، يعني شلون أقول لك بأخلاقه؟ مروان بن الحكم لما هاجم المدينة طلع هارب ويصيح لعد غلامة اتني بفرسي ويلك اسرع، طلعت له وحدة من نسوانه لزمت مثل ما يقول من تلابيبه، قالت إلى أين تتركنا؟ لجيش هدار أم لسيوف قطاعة؟ قال عليكم بهذا، قريب من بيت الإمام زين العابدين، قالت بالأمس تترنم جاثيا على رأس أبيه بيدك المخصرة وتضرب رأس أبيه وتقول يلمع يا حسنه في اليدين ولونه الأحمر في الخدين، يا ليت من شاهد في حنين يرون فعل اليوم بالحسين. واليوم تقول أنا أذهب إليه، قال اذهبي فإنه بيت الأمن والأمان. تقول جينا يوم يومين ثلاثة، شهر شهرين، ثلاث شهور أربع شهور، كنا في بيت هذا الإمام الهمام، فوالله ما عشت هذه الأيام حتى لما كنت في بيت أبي معززة مدللة مكرمة. شي سوى هذا الإمام؟ هذا الأخلاق زين. أيها الناس من عرفني فقد عرفني، ومن لم يعرفني فأنا أعرفه بحسبي ونسبي. أيها الناس أنا ابن مكة ومن. هو وين انولد بويا؟ هو انولد بالمدينة، شلون يقول ابن مكة؟ يقول لأنه الولد بيها، ياهن ولد بيها سيدنا حبيبي، ياهن ولد مجدك علي، يقول أنا ابن مكة. ابن ياهن ولد، ابن ياهن اللي صار عنده حادث، مو عندك إسماعيل؟ شوف وين رجعك بعقيدتك، يقول لك عقيدتك ارجع بيها وشوف. أنا ابن مكة ومنى، أنا ابن زمزم والصفا. إيش صار بزمزم؟ إيش صار بالصفاء؟ شوف وين يأخذك لعد العقائد، يقول لك أنا ابنهم. إذا تريد تعتقد بي وتعرفني أنت يا المستمع، أنا ابن من حمل الزكاة بأطراف الرداء، أنا ابن من أوحى إليه الجليل ما أوحى، أنا ابن من بلغ به جبرائيل إلى سدرة المنتهى، أنا ابن من صلى بملائكة السماء مثنى مثنى، أنا ابن الصلى بالأملاك مختار، أنا ابن الأوحل الباري الجبار، أنا ابن الجاهد بمجهود الأشرار بدر وحنيا يحمي عني الأديان، أنا ابن علي المرتضى، أنا ابن رسول الله، أنا ابن محمد المصطفى، أنا ابن علي المرتضى، أنا ابن من ضرب خراطيم الخال حتى قالوا لا إله إلا الله، أنا ابن من ضرب بسيفين وطعنا برمحين وهاجر الهجرتين وقاتل ببدر وأحد وحنين، ولم يكفر بالله طرفة عين، أنا ابن الماشرك بل طرف عين، أنا ابن الوارث علوم النبيين،
أنا ابن الفحى اليعسوب المسلمين وابن صالح الناس العدها إيمان. أنا ابن صالح المؤمنين ووارث النبيين ويعسوب المسلمين ونور المجاهدين الصابرين وأفضل القائمين من آل طه وياسين رسول رب العالمين. بستان حكمة الله وعيبة علمه سمح سخي بهلول زكي أبطحي رضي مقدام همام. صفات أمير المؤمنين، هناك أصل الإنكار لأمير المؤمنين. همام صابر صوام مهذب قوام، أنا ابن المحامي عن حرم المسلمين، مقدام همام صابر صوام مكي مدني حنفي هاشمي تغامي أسد الله أسد الله وأسد رسوله علي بن أبي طالب غالب كل غالب أبو الصبطين الحسني والحسين. أنا ابن طاهرات الجيوب، أنا ابن عديمات العيوب، أنا ابن فاطمة الزهراء، أنا ابن خديجة الغراء، أنا يا ناس أنا يا ناس ابن فاطمة الزهراء وخديجة أمي الحرة الكبرى، أنا ابن الظل رمية على الغبرة، متعفر بدم انذبح عطشان، وإذا برجل قام شيخ من مشايخ العرب التفت إليه قال يا هذا لقد أبكيتنا وأدميت عيوننا، وإنك تقول أنت ابن علي وابن فاطمة، أأنت من أبناء الحسن أم من أبناء الحسين؟ قال أنا ابن العطشان حتى أنا ابن المقتول ظلما وحسينا، أنا ابن من ناحت علي الجن في الأرض والطير في الهواء، أنا ابن الذبيح بكربلاء، أنا ابن مسلوب العمامة والرداء، أنا ابن المذبوح من القفا، أنا ابن اللي السغايا مصوب فادة يا يابا، أنا ابن الطاح والرملة وساد، أنا ابن الردل المخيم جوادة وغدينا الظليم منال سفيان وويلا، أنا ابن الطلعة اخت تصيح أنا ابن الطلعة اخت تصيح العدل لاميت يا ابن النبي المرسل يا اخو يا حسين يا اخو يا حسين والعسكر تعذب يا اخوي احنا حرم من غير واليوم، انا ابن القام لاخت ثلاث قامات وطاح على الوطية ثلاث طيحات وويلا، انا ابن الهزة من الخيام
نخوات غدا ينادي بصوت على الجيمان أنا ابن الطاحة بنيت على طول أنا ابن الطاحة سكينة على طول تقل الجي أي أشبو يلعب جول تقل الجي أشبين ألعاي يا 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 ابو يا حسين يا ريس الحموله الحموله يا ابو يا الخيل هجمت عالصواوي يا اي ابو يا الخيل هجمت عايا يا الصواوين اخذ يقول أنا ابن من رأسه على السنان يخدم أنا ابن من حرمه من العراق إلى الشام تسبى فلم يزل يقول أنا وأنا فحس يزيد بالمجلس فأمر المؤذن أن يؤذن فصعد المؤذن وصاح صيح انت قال كبرت تكبيرا لا شيء أكبر من الله قال شهد بها جسمي ولحمي ودمي وجميع جوارحي أيوا مصيبة لما قال بالشهادة الثانية صيح قال يزيد أمحمد هذا جدي أم جدك فإن زعمت أن محمد أم جدك فقد كذبت ولو أمت وإن عرفت أنك جدي فلم قتلت أبي فصاح المؤذن يزيد لعنك الله إنك تقول إنهم خوارج وإذن بهم أبناء رسول الله وبنات وحرائر رسول الله أخذ يشتم يزيد أمر بقتله ثم قال أنزلوا علي بن الحسين فلما أنزلوه يا أهلي إجت أبويا ها يا أهلي إجت استقبلته زينب تقل هلا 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 يا عم هلا يا الماهبيت كل قلب غاسي وياي اريدك يا اي والله هلا يا الماهبيت كل قلب غاسي على المنبر يا عم ارفع اي والله على المنبر يا عم ارفعت راسي اي لبوك وهلك هاي الكرة اي والله هلا يا الماهبيت كل قلب قاس اي والله هلا يا الماهبيت كل قلب قاس على المنبر يا عم رفعت لبوك وخلا أكل هايل لما أنزلوه جاءت الناس إليه هذا يقبل يده هذا يقبل كتف الإمام من سمعوا خطبته صاح ويلك يا ابن المصطفى والدميع يهمي نريد نجيك ما نندليل من والله نريد نجيك ما نندليل من حتى نعتذر منك يا سردال حن وحنة ضلوع المصابة اللي يريد يزورني لأجل القرابة يا يابا
تراق وتراق وتراق وبيتنا وسط الخراب. يا والله تراق وبيتنا وسط يا الخراب. نعيش والله نعيش على التراب وماكو ظلام. يا أول ليلة الشام لما وكل ليتام لما وكل ليتام بخرابة قالوا تنام وصوتي من الخرابة رقي تصيح با رقي كبر اجوها يسكتوها بكل شي ما رضوه اجوها يسكتوها بكل شي ما جابه وراس بوه بطشت والدم خضا وياي بطشت والدم رقية تصيح بابا رقية يا بمين حرقة وخيامنا اش يجمعنا ويلمنا يا بمين ضاعت شيامنا مين ضاعت شيامنا شاد العجغ بابا رقية ماذا رأت قالت لمت نعمتي لمتنا بقروبها بويا عمتي لمتنا بقروبها وخلتنا بقلوب والله لمتنا بقروبها ولمتنا بقروبها وخلتنا بويا وانا شفت الضرب وانا شفت الضرب رقية تصيح رقية تصيح والله رقية تصيح تقل اخويا ما شفنا عليل ويطب ديوان يا ابو الغير ياي والله ما شفنا عليل ويطب ديوان ياي والله ما شفنا ما شفنا عليل ويطب ديوان وكل ما يطب ديوان ينهان يا كل ما يطب ديوان ينهان والله ينهان ينهان خويا خويا يا حزني وفرحة العيد اللهم بفاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها صل على محمد وآله احشرنا في زمرته لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا
أرنا الطلع الرشيد والغر الحميد واكحل نواظرنا بنظرة منا إليه عجل فرجه سهل مخرجه أوسع منهجه اجعلنا من أنصاره وأعوانه والذابين عنه والمستشهدين بين يديه من له حاجة قلدنا الدعاء شفاء المرضى فك الأسرى أموات الحضور تعجيل الظهور رفع الهم والغم عن بلادنا عن مقدساتنا خاصة في النجف في كربلاء في الكاظمين في سامراء في العراق في لبنان في إيران في أفغان في الخليج في الحرمين الشريفين في كل مكان شيعة أمير المؤمنين في البحرين بأبي وأمي وفي اليمن حفظ مقام سيدتنا زينب وأم كلثوم ورقية وما يلوذ بهن حفظ المدافعين حفظ المجاهدين الحشد الشعبي الجيش اللهم يسر أمرهم وانصرهم وارجعهم إلى أوطانهم سالمين غانمين بحق محمد وآله الطاهرين الإخوة المتابعين على النت أمواتهم جميعا من له حاجة قضى حوائجنا جميعا بالنبي وآله رحم الله من يقرأ الفاتحة مسبوقة بالصلاة على محمد وآل محمد أنقض العمر معلوم أبو زهير تفضل مولاه ولي على المسموم لو رايد على السجاد تبكي وتهيل دمع العين يبكي الحزن ومصابه ويبديش ما تريد منين لا رايد على السجاد تبكي وتهيل دمع العين يبكي الحزن ومصابه ويبديش ما تريد مني غصة كربلا اذكرها بخيالك ارسمي صورها سادي وشمس تصهرها بمشهد مصرعي الطيبين لا رايد على السجاد تبكي وتهيل دمعي ابكي ابكي الحزن ومصابه هلا بيك هلا ويبديش ما تريد منين ومشهد يسير عماته زيد بيه لاعاته جزات يا عقوب حسراته للشام بيسر ماشين لا رايد على الاسد الله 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 تبكي وتهيل دم ابكي الحزن ومصابه وابدي وابدي ايش ما تريد مني أهوي بديش ما تريد مني مقيد والدموم تسيل ويقرب محكم والتأويل شفاصل شاحكي يا تفصيل شفاصل شاحكي يا تفصيل
القهران فؤاد اثنين انوي القهران آه مين شافي الصبوط مذبوح ضامي بلا دفن مطروح جروح بلا عدد مجروح وبيحاطت خيول البين بيحاطت خيول البين وعما انت بيسر عالم على الهيز الوساف تنظام جفين طول الدرب ما نام هي يرضى بها الوضع يا دين يرضى بها الوضع يا يرضى بها الوضع يا دين صلوات على محمد وآل محمد يا جاري الماي تأذيني يا جاري الماي ريت قلبك وي زين العابدين ريت قلبك وي عمات زين العابدين يا جاري الماي تأذيني يا جاري الماي سهم بحشاي موجاتك سهم بحشاي يا جار الماي تاذيني يا جار الماي مدها مدها سهم بحشاي موجاتك سهم بحشاي يطول الناح على المذبوح يا جار الماي يا جار الله يطيب أنفاسكم قبل لا تحشون يا جار الماي تأذيني يا جار الماي يا جار الماي تأذيني حشاي ما جاتك سهم بحشاي طول الناح على المذبوح يطول الناح على المذبوح علي لي حسين أنا ومين يواسيني يا جار الماي موجاتك تذيني دمي عسكنا يضال جمر بوسط عيني طفيل عطشان موجاتك تراويني يصيح من العطش وينيل يراويني عسن يميل نهار مقطوع شفيني على العطشان حسراتي على العطشان دمع وحزان كل عمري دمع وحزان على العطشان حسراتي على العطشان دمع وحزان كل عمري دمع وحزان أظل مجروح على المذبوح يا جار الماء يا جار الماء تأذيني يا جار الماء اكسام بحشاي يا جار الماء تأذيني يا جار هلا بيك هلا بيك اكسام بحشاي
تك سهم بحشاي طول النوح طول النوح طول النوح ايه على المذبوح اشوفك يا نهار واتعجب بصيمتك اشوف والدي عطشان لو شفتك لو انت سوال عتبي دموعي عتبتك تجي لخيام ابو السجاد حسبتك جريح ويسطل قلب يلمع عاشرتك عسن مايك نشف يل روح كاريحتك كلام وياك ما يخلص كلام وياك طفل ناداك بدموعه طفل ناداك كلام وياك ما يخلص كلام وياك طفل ناداك بدموعه تون الروح على المذبوح يا جار الماء يا جار الماء تاذني يا جار الماء سبح شاي موجاتك هلا بيك هلا بيك جار الماء تاذني يا جار الماء يا جار الماي يا جاري الماي أصيد ويب وضعك تعجب تروي خيوب لمية وسيكنا ما تشرب وصل عمها إليك وانت الجنيت ما اطلع ترس جودي ودليل من العطش يلها لو انت سوال عتب من شايف ما تنذب لو انت سوال عتب من شايف ما تنذب واذا اني اريدك ما اليك مهرب تروي الخيل يا ظالم تروي الخيل يصيح الويل عبد الله يصيح الويل تروي الخيل يا ظالم تروي الخيل يصيح الويل عبد الله يصيح الويل بدمع مسفوح على المذبوح يا جار الماي يا جار الماي تاذني يا جار يا جار الماي تاذني يا جار الماي سبح شاي موجاتك سبح شاي يا طول يا جار الماي كلامك يا نهار وتعجب بأمرك إلى خادم الحسين السيد عبد الخالق المحنى أغاتي كلامك يا نهار وتعجب بأمرك أبد لا تعتذر ما ينقبل عذرك شفيت طفلة
التلوج وقفتيتنا يضرب كشفي الطيف لا تلوجي وقفتيتني يضرك لمن ماتت عطش ويدموعها تخيبرك لو انك يا نهار ترويها شي ضرك اذا قلبك صخر وناتها تفسرك أبوها حسين ظل ضامي أبوها حسين يدير العين لجروفك أبوها حسين أبوها حسين ظل ضامي أبوها حسين يدير العين لجروفك عين بنظر مشبوح على المذبوح يا جار الماي يا جار الماي يا جار الماي ما اسمع ما اسمع مولاي جاي موجاتك سهم بحشا ونا ونا يا جار الماي سهم بحشا يطول الناح يا جار الماي قضى وكلهم عطش أهلي عاينهم وشوفك يا نهار يرفض أغسيلهم بلا تغسيل يا امي الماء يدفينهم انا بدمع المصايب غسل دمهم انا بدمع المصايب غسل دمهم حريت بقبو رهم وشلون انزيلهم يا جار الماي حاير خاف انا الشمهم دفنت شلون عبد الله دفنت شلون اظل محزون بفراقه اظل محزون دفنت شلون عبد الله دفنت شلون اظل محزون لفراقه اظل محزون لفراقه بقى مطروح على المذبوح يا جار الماي يا جار الماي ها سهم بحشاي موجاتك سهم بحشا الماي تاذيني يا جار الماي يا جاتك يا طول الناح على المذبوح يا جار الماء أشوفك يا نهار وذكر آلامي أبو اليمة على جرفك ينذبح ضامي علي الأكبر أشوف على التراب دامي أخوي حزام ظهري وكعبة أحلامي أشاهد شايتي ملي بجي قدامي على فراش المرض والنار بخيامي
أصيح دخيل عد حدار أصيح دخيل دموع تسيل ويا زينب دموع تسيل أصيح دخيل عد حدار أصيح دخيل دموع تسيل ويا زينب يا روح تروح على المذبوح يا جار الماي يا جار الماي سهم بحشاي ما جاتك سهم بحشاي يا جار الماي تانيني يا جار الماي يطول النور على المذبوح يا جار الماء رادا ويطفوا النور وما طفى ضيب البقر يشعب المعرفة رادا ويطفوا النور وما طفى رادا ويطفوا نور وما طفى نور ابو البقر يشع بالمعرفة نور ابو قبل آدم يسطع بعرش الجليل للهداية بكل زمن ضي دليل غصبنا على أهل الحقد والمستحيل العدل يبقش ما تريد تحرفه رادا ويطفوا النور وما طفى رادا ويطفوا النور وما طفى ضيب البقر يشع بالمعرفة ضيب البقر يشع مثل جد المصطفى زين العباد بسيرته سيرته وصبره وثباته والجهاد غاية الإيمان هو والاعتقاد غاية الإيمان هو والاعتقاد عد على السجاد هاي أعظم صفة رادا ويطفونه رادا ويطفونه من صبر صبرة ومثل قلبه بتلة فوق ضيم المرض عملت كربلة يشوف بعيونه يتامى وعائلة يشوف بعيونه يتامى وعائلة بين خيل ونار فرت خايفة رادا ويطفونه رادا ويطفونه ميسر بوليت عد للشام راح راس ابوه وروس اخوه على الرماح والحرم ما بين لوعات وصياح الله والحرم ما بين لوعات وصياح فوق هزل بالحبال مشتفه رادا ويطفونه رادا ويطفونه ورو ما طفه رادا ويط النور وما طفى رادا ويطفوا النور فقد اخوته وفقد عمه والده من بعد ظلم الاميه الحاقده من بني مروان بحوال السده من بني مروان بحوال السده هاي زمر الليله عنها المصطفى رادا ويطفوا النور رادا ويطفوا النور رادا ويطفوا النور رادا ويطفون بياذنب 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 صواب سهمهم شبدته لعدها لعدها ذا اليوم تنحب شيعته بالحزن كل عام تحي مصيبته بالحزن كل عام تحي بالحزن كل عام تحي مصيبته كل قلب جرح ابو الباقر ما شفه رادا ويطفون رادا ويطفون حسين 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 حسين
زينب عبد الله زينب عبد الله زينب عبد الله زينب عبد الله حسين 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 عليك يا فهد حسين شوق وحنين لقبتك يا الجنة الله بحضرتك شوق وحنين لقبتك يا الجنة الله بحضرتك مشاي جيت برايتي قاصد نويت زيارتك مشاي جيت برايتي قاصد نويت زيارتك حسين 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 لمن يحن ما يهتم طول الدرب واللي ياكل بقلب العشق يسحق الموت بلا قلب يسحق الموت بلا قلب طبع اللي يحب لمن يحن ما يهتم طول الدرب واللي ياكل بقلب العشق يسحق الموت بلا قلب يسحق الموت اي ماكو صعب بمحبتك بعدك يا ابو اليم الصعب يا حسين احن لزيارتك كل ما احن دمعي يصب كل ما احن دمعي يصب تعنيتك وعيني شمس تتربى نور منارتك حسين صوتك العاشق حسين بعد مرة حسين حسين طبيت زور الكربلة طبيت وي وجه الصبح حسب ما اشوفي منارتك شو هذا راسك عالرمح شو هذا راسك حسبالي أقرأ زيارتك قمت أقرأ طبرات وجرح حسبالي طوفي بحضرتك شو قمت طوفي على الذبح شو قمت طوفي
ذبيح حسبالي ادعي بقبتك حسبالي ادعي بقبتك شو قمت انعي مصيبتك شو قمت انعي بتك حسين صوته حسين حسين اخ حسين آه حاولت اسلم مع الجسد شفت الجروح الغائره ولان هذا الاكبر جانبك عاين تجثه والذره عاين تجثه حاولت اسلم مع الصدر حاولت اسلم مع الصدر شفت الضلوع مكسره شفت الضلوع مكسره ولان هذا عبد الله الطفل لان هذا عبد الله الطفل عالصدر ينزف منحره عالصدر زيف منحره ردي اتسلم عن نحر ردي اتسلم عن نحر شاهدت حزت رقبتك شاهدت حزت رقبتك حسين آخ حسين آخ يا حسين من قبرك قمت قاصد قبر راعي العلم وما بينك وبين صرت واسمع صريخي من الخيام واسمع صريخ وامشي واحاذر بالمشي لا اسحق ذيال الحرام من سلمت يا بالفضل تعداني كم رمح وسهم تعداني كم رمح وسهم وعباس لما سلمت عباس عباس لما سلمت عطشان ردت جربتك عطشان ردت جربتك حسين آخ حسين من باب عباس البطل رديت ودموعي جمر قاصد التل الزينبي قاصد التل الزينبي تل المواجع والصبر تل المواجع لن سمعت صوت الشرف لن سمعت صوت الشرف صوت العقيل أم الخدر وينك يا الحسين الشهم وينك يا الحسين الشهم وينك يا عباس الذخور وينك يا عباس الذخور ما تنهض ترد العدة ما تنهض ترد العدة تعدوا يا خويا الخيمتك تعدوا يا خويا الخيمتك حسين بيت الدعاء حسين اللهم عجل وليك طبيت ازور الخيمه شفت الخيام موجره سلمت بس ما حد يريد حق هالعيال مطشره حق هالعيال طشره وطلعت من طاف كربله بين الضحايا العثره ودعتك الباري صحيت ودعتك الباري صحيت
يا حسين والمهد محجرة، يا حسين والمهد محجرة، مدري زرت لو ما زرت، مدري زرت لو ما زرت، شدهتني صورة حومتك، شدهتني صورة حومتك حسين. آخ حسين إلهي بالحسين يا رب عجل لوليك الفرج، عجل لوليك الفرج، واجعلنا من أنصاره وأعوانه واللائذين به والمستشهدين بين يديه يا الله، وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات. اللهم ارزقنا زيارة الحسين. عليكم العباس ادعونا، المزاير خلي يروح يزور، عليكم العباس تنسوني بالدعاء، أحلفكم قمر بني هاشم. اللهم ارزقنا زيارة الحسين في الدنيا وشفاعته في الآخرة، اللهم ارزقنا زيارة الحسين في الدنيا وشفاعته في الآخرة. وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات ومن مات على الإيمان نهدي لهم جميعا ثواب الفاتحة مسبوقة بالصلاة على محمد وآل محمد.